السلام عليكم أصدقائي الأعزاء. في هذا الفيديو غادي نحاولو نخدمو واحد التمرين متعلق بحساب التكامل. دالة معرفة على قطعة. تمرين كالآتي: احسب التكاملات الآتية. التكامل الأول معرف من 0 ل 1 بالدالة دو إكس موان 1. التكامل الثاني دالة معرفة بثلاثة إكس موان 4 أو كاري دي دو إكس معرفة على قطعة 0 1. الدالة التكامل الثالث لانتيغرال 4 إكس على بويسونس 3 موان 5 إكس دي دو إكس معرفة من 1 حتى لموان 2. التكامل الرابع التكامل معرف على قطعة 1 غاسين 2 بدالة إكس كاري موان غاسين 2 إكس. على بركة الله نبدأ. أولا إي إيكال لانتيغرال من 0 1 دي دو إكس موان 1 دي دو إكس. إذا هاد التكامل باش نحسبو خصنا نديرو الدالة الأصلية. الدالة الأصلية ديال 2 إكس كاري هي 2 إكس و كاري تنزيدو في الفوق هنا ولا في البويسونس تنزيدو 1 و تنقسمو على ديك البويسونس على 2 موان واحد العدد ثابت تنضربو في إكس أونتخ 1 و 0. دونك هي إكس أو كاري 2 مع 2 تدمجي إكس أو كاري موان إكس ونقوم بالتعويض 1 0 إيكال 1 أو كاري موان 1 ناقص 0 كاري موان 0. إذا 1 كاري 1 البويسونس كاري سي 1 ناقص 1 سي 0. التكامل الثاني يقول الدالة تكامل جي كالانتيغرال ما بين 0 1 3 إكس موان 4 أو كاري تي دو إكس. إذا هنا غادي نقومو بالنشر الدالة 1 0 3 إكس غادي نقومو بالنشر ديال هادي 3 أو كاري فوا إكس أو كاري موان 2 فوا 3 6 فوا 4 6 فوا 4 سي 24 فوا إكس زائد 4 أس 2 4 أس 2 16 دي دو إكس. تساوي تكامل ما بين 1 0 3 أو كاري 9 إكس أو كاري ناقص 24 إكس زائد 16 دي دو إكس. إذا هنا سنقوم إذا هذا التكامل تنديرو الدالة الأصلية ما بين محقوفتين ما بين واحد القطعة. الدالة الأصلية ديال إكس أو كاري هي 9 إكس أس 3 نقسمو عدد أس 3 أيضا موان 24 كونستونت. الدالة الأصلية ديال إكس هي إكس أو كاري تنزيدو الواحد و نقسمو على هداك الأس إكس أو كاري على 2 زائد 16 نضربوها فوا إكس كونستونت نضربوها في إكس ما بين قطعة دونك ننتقل ما بين 1 و 0
تنجيو نلاحظو بأن زيرو راه زيرو، إلا عوضنا بأن تعطينا 9/3 هي 9/3، نعوضو كلشي بأن يبقالنا 9 و 14 هاديك، دونك 9 على 3 شحال، 3 فوا 3 موان 4 هي موان 12، 16 زائد 16 دونك 16 بليس 16 موان 12 هي 4 بليس 3 سي 7، دونك 7 قيمتها 7. الآن نقوم بحساب التكامل الثالث. L égale يساوي غاسين دو 1 إكس أو كاري ناقص غاسين دو إكس دي دو إكس. دونك إذا هنا دائما نفتح معقوفتين، وهنا نقوم بوضع المحدين لبورن جذر جوج والواحد، وهنا نقوم بتحديد دالة أصلية لهذه الدالة. إذا الدالة الأصلية إكس أو كاري إكس نزيدو في الأس واحد وتنقسمو على داك نزيدو في الأس، دونك هي 3/3 ناقص غاسين دو فوا إكس أو كاري على 2. نقوم بعملية التعويض جذر جوج، دونك جذر 2 أس 3 على 3 موان جذر جوج فوا جذر جوج أو كاري فوا إكس، نعوضو في إكس على جوج ونقوم بالتعويض ناقص تكامل دو أس 3 على 3 ناقص جذر جوج. هنا نقوم بالتعويض بالواحد، واحد أو كاري على 2. دونك هنا ماذا تعطي؟ جذر 2 أس 3 ماذا تعطي؟ يا جذر 3 أس 3 جذر 2 على 3 والجذر كاري مع الكاري يذهب، دونك 2 افيك 2 يمشي، دونك موان جذر 2 ناقص واحد على 3 والواحد أو كاري هي واحد موان زائد تصبح زائد جذر جوج على جوج. دونك 3 مع 3 تعطينا، دونك هنا 3 مع 3 تمشي، دونك إذا القيمة النهائية هي جذر 2. القيمة النهائية هي جذر 2، قيمته النهائية هي جذر 2 أس 3 ناقص واحد، وهنا نضرب في 2 موان جذر جوج ونضرب في جوج على جوج على زائد جذر جوج على 2. أخيرا يعطينا، دونك هنا بنضربو في جوج وهنا بنضربو في 3، جوج عامل جذر جوج على بويسونس 3 ناقص واحد القوة ديالها ما نعرف، وهنا نقوم بالضرب في 3 يصبح المقام الموحد ديالنا هو 6 ناقص نضربو هنا في 3 فوا جوج جذر جوج بليس جذر جوج. يمكن أن نقوم بالتبسيط ويمكن أن نتركها هكذا. والآن نقوم بحساب التكامل الأخير. ك إيكال تكامل ما بين قطع موان جوج 4 إكس و 3 موان 5 إكس دي دو إكس.
إذا هذا التكامل دائما نفتح قوسين نحط هنا الدالة الأصلية لهذه الدالة وهنا المحدين ناقص جوج و ان. دونك الدالة الأصلية ديال إكس وضرب تنزيدو في الأس واحد و تنقسمو على داكشي لي عطانا في الأس. دونك هي كاتخ فوا إكس و كاتخ سيغ كاتخ موان سانك. هنا إكس دونك إكس و كاري نقسمو على اثنان. دونك و في الآخر نقوم بتعويض الصورتين، الصورة موان جوج و الصورة ان. دونك هنا تعطينا كاتخ في موان جوج و كاري و كاتخ سيغ كاتخ، و هنا موان سانك في موان دو على بويسونس كاري سيغ دو، و هنا نقوم بالتعويض بالواحد تعطينا أربعة سيغ أربعة هي واحد، أربعة موان سانك سيغ دو. دونك بالتبسيط نقوم تعطينا في الأخير أربعة تعطينا ناقص عشرون، وهنا جوج على بويسونس كاتخ شحال تعطينا ناقص واحد، ناقص واحد زائد خمسة على اثنان، وهنا كم موان دو و كاتخ اثنان وثلاثون. دونك 32 موان 20 هي 12 موان 5 هي 11 زائد 5 على 2. دونك وفي النهائي تعطينا هنا جوج، تعطينا 22 زائد 5 على 2 تعطينا 27 على 2. وهكذا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. أصدقائي، إذا أعجبكم هذا الفيديو لا تنسوا بالضغط على زر إعجاب واشتراك حتى تقوموا بدعمنا. إلى اللقاء إلى فيديو آخر إن شاء الله.